السلام عليكم ومرحبا بكم في قناه شيوات كوزينتي. اليوم ان شاء الله الى حين الله غادي نديرو مسمن معمر بالخضره وغادي نديرو الزبده صنع منزلي. بالنسبه لهذا المسمن معمر بالخضره غادي نبداو بالعماره هي الاولى. عندي هنايا ربعه ديال الكفته، عندي بنجله محكوكه، قرعه محكوكه، خيزو محكوك، عندي فلفله مقطعه طريفات صغيورين، عندي بصله محكوكه، عندي نص كاس ديال زيت العود، عندي شويه ديال الزعتر وواحد المعلقه ديال مطيشه الحك، عندي شويه ديال المعدنوس مقرد وجوج دروسه ديال الثومه مقردين. وهنا في اللقامه عندي لقامه ديال الدجاج ديال لي بغوشات ديال الدجاج وشويه ديال السكنجبير وشويه ديال الكمون. الملحه ما كايناش حيت هنايا في هذه اللقامه كاينه فيها الملحه، وملي غادي نصيب خضره غادي ندير الملحه فيها. بالنسبه للعجينه ديال المسمن غادي نحتاجو عندي هنايا نص كيلو ديال الفورس، عندي ربعه ديال الفينو، الماء، هذا الزيت اللي غادي نورق به، والخل، وغادي تكون الملحه. بالنسبه للزبده غادي نحتاجو عندي هنايا ربعه ديال المارغرين اللي قطعت طريفات صغار بحال هكا، عندي كاس ديال الحليب، عندي كاس ديال الزيت، عندي الخل اللي غادي ناخذ منه جوج معالق كبار، حامضه اللي حتى هي غادي ناخذ منها العصير ديال العصير جوج معلقات كبار، وعندي الزعتر. اول حاجه غادي هذا في كوكوط انا درت فيها هذا الكسكاس غادي نبخر الخضره. غادي ندير هنا الدنجال، هاد الخضره بحال هكا محكوكه على قبل الدراري اللي ما كياكلوش الخضره. هذه عماره اللي تقدروا ديروا ليهم وياكلوا الخضره. عندي هنايا غادي نديروا القرعه، يعني ملي كنحمروها مع كتطلق الماء كنتسناوها حتى كتشحر. كنديروا الفلفله حتى هي، وصحيه كنقصوا شويه ديال الديدان. وكندير هنايا خيزو كذا هكا، يعني الخضره على حسب اللي كاين عندكم في الدار. هي باش زوينه هاد العماره حيت كاين فيها الدنجال وكاينين بزاف ديال الدراري ما كياكلوش الدنجال. الوغ انا درت هنايا الخضره، غادي ندير عليها شويه ديال الملحه ونخليها تبخر. في اناء غادي نديرو فيه الدقيق، الفورس والفينو، غادي ندير الملحه، غادي ندير الخل جهد شي معلقه كبيره بحال هكاك، وغادي نجمع العجينه ديالي. يعني عجينه ديال المسمن عاديه ما فيها حتى شي زياده ولا شي حاجه، العجينه العاديه اللي كنعجنوا. غادي نبقى بحال هكا حتى نجمع العجينه ديالي. من بعد ما جمعت العجينه ديالي بحال هكا على هذا الشكل، جمعت ليا كره، غادي ندير عليها واحد شويه ديال الزيت ماشي بزاف بحال هكا، ونجمعها. وغادي نديرها في ميكه بيضه ونخليها ترتاح. من بعد في المقله درت فيها شويه ديال زيت العود، غير واحد القياس ديال معلقه. غادي ندير البصله، غادي ندير الثومه، وغادي نخليهم حتى يتحمروا واحد شويه. من بعد ما دبلت ليا البصله غادي ندير الكفته وغادي نخليها حتى تحمر مزيان.
من بعد ما تشحرات ليا الكفته على هذا الشكل غادي ندير فيها هذيك المعلقه ديال هذا ديال مطيشه الحك والزعتر. غنخلط مزيان. من بعد ما تشحرات الكفته غادي نديروا عليها هذيك الخضره اللي حتى هي تفورات على هذا الشكل بحال هكا. من بعد ما زدنا الخضره على الكفته غادي نخلطهم مزيان. غادي ندير المعدنوس، غادي ندير هذيك القامه، وغادي ندير هذيك زيت العود، وغنخلط عاوتاني. وها هي القامه ديالي اللي غادي نعمر بها المسمن موجوده، يعني ما غاديش نشحرها ولا شي حاجه، حيت بخرت الخضره وشحرت الكفيته ديالي. بالنسبه للمسمن من بعد ما خليته يرتاح شتو كيجي. دابا غادي نصيب الكويرات ديالي. غادي نجيب الطرسيل اللي غادي نحط فيه ندهنو بالزيت. غير هي هنايا في هذا المسمن المعمر غادي يكونوا كرات كبار وكرات صغار. غادي نصيب كره كبيره بحال هكا، وغتكون معاها كره صغيره على هذا الشكل. انا دابا ساليت التكواره ديال هذا ديال المسمن، خرجوا لي انايا 10 ديال المسمنات. دابا غادي نغطيهم ونخليهم يرتاحوا واحد شويه. دابا ملي ارتاحوا ليا الكويرات ديالي غادي نشد الكره الكبيره وغادي نسرحها. من بعد ما سرحت الكره الكبيره دابا هاد الصغيره حتى هي غادي نسرحها بحال هكا الوسط. غادي ندير العماره، غادي تكون هنا كثيره الوسط، وهنايا غادي ندير بحال هكا، غادي نسرحها بحال هكا باش يكون هنا شويه. اما الوسط فين غادي تكون العماره كاينه بزاف على هذا الشكل بحال هكا. وغادي نجمع المسمله ديالي عادي. هانتوما كي من بعد ما كملنا الكويرات ديالنا كلهم غادي نسرح المسمنه غير شويه ماشي بزاف، غير على هاد العبار بحال هكا. وغادي نهزها ونديرها في المقله اللي سخونه ودايره فيها الزيت باش نطيبها. ملي درت المسمنه ديالي باش طيب انا كنقلبها بحال هكا. هانتوما شفتوا علاش درنا جوج مسمنات، وحده كبيره وحده صغيره، باش العماره ما كتفرش لينا. وغادي نبقى على هذا المنوال حتى نسالي كاع المسمن اللي كاين عندي وغادي نقدمو ان شاء الله. بالنسبه للزبده انا درتها في كاسرونه، غادي ندير عليها شويه ديال هاد الزعتر غادي نديرو عليها، وغادي ندير عليها الملحه غير طريقه، وغادي نخليها حتى تذوب. من بعد ما درت ليا الزبده في ميكسر غادي نديرو كاس ديال الحليب. حتى انا غادي نصفيو هذيك الزبده باش ما يدوش ليا الطخه ديال هذا ديال الزعتر. غادي ندير 2 معالق ديال الخل، 2 معالق كبار، المعلقه الثانيه، و2 معالق ديال العصير ديال الحامض، وغادي نبدا نطحن. دابا ملي بدات كطحن ليا الزبده بحال هكا هي كطحن وانا كنزيد الزيت بحال الشكل ديال المايونيز. هانتوما الدريات من بعد ما دوزناها في الكاس ديال مورينات غتبقى لكم جاريه. انا درتها في هذا الاناء ودابا كنضربها في هذا الميكسور العمودي وكنضربها غير بحال هكا بشويه بشويه. هانتوما كي كتشوفوا ها هي بدات كتجمع غير بشويه بشويه، ضربه بضربه بحال هكا. غتاخذ معكم الوقت ولكن غتصبروا باش تطلع لكم الزبده هي هذيك. هانتوما كي كتشوفوا بحال
بحال هكا بالطريقه هذه. هانتوما الكريات بقينا عليها بشويه بحال هكا. هانتوما ولات بحال الشكل ديال المايونيز. دابا ها هي الزبده ديالي موجوده. انا موجده الاناء اللي غادي ندير فيه، غادي نخوي فيه هاد الزبده ديالي، يعني تقريبا من ربعه ديال الزبده غادي تخرج لكم تقريبا ما بين هذا 500 حتى ل 600 غرام ولا اكثر ديال الزبده. وخصوصا مع هذا الوقت اللي لا اله الا الله اللي حطينا عليها يدينا غاليه. هذه فكره اللي نتمنى انها تعجبكم وديروها. غادي نسرحها على هذا الشكل بحال هكا. هانتوما كي كتشوفوا كتلاحظوا يعني كونتيتي قليله خرجت ليا هاد لا كونتيتي هادي. تقدروا ديروا بها المسمن، تقدروا دوزوا بها خبيز، يعني تقدروا تستعملوا هاد الاستعمالات ديالكم العاديه بالزبده. وكنقول لكم بالصحه والراحه.